المهمة هالمرة مراجعة مفصلة للدبلوماتيكوس. دبلوماتيكوس هو إصدار فينيسيا 2018 لبنان. مطلوب تقييم دقيق وعميق لتبيين الأروماز، سموك، الأش والفليفرز. ما تنسوا إنه كمان هالمرة بس معكم 24 ساعة تنتهي قبل نص الليل. بوينا سويرتي. مرحبا. الدبلوماتيكوس أخيرا في بلاد الأرز، هالبقعة الصغيرة من العالم واللي حظيت برقم عالي من الإصدارات تفوقت فيها على مناطق كبيرة شاسعة وبلاد واسعة ذات نفوذ لا يقارن. إصدار مناطقي من سلسلة إصدارات راقية جدا طبعها الرامون ألونيس العظيم. الدبلوماتيكوس ذاك الدبلوماسي المستجد على الساحة بدأ مشواره بال1966 كوزير خارجية ظل المونتي كريستو، متوجها للجمهور الفرنسي خلال العصر الذهبي للعلاقات الكوبية الفرنسية، وكان له إصدارات متطابقة مع المونتي كريستو، أشهرها الدبلوماتيكوس رقم 2 قبل ما يتخلى أسفا عن أفضلها الأرقام 3 و6 و7 من القياسات الضيقة جيج 38 ل 42 والأطوال النبيلة 165 ملم ل 192 ملم. شو بك يا إلي حزين؟ طول بالك. إلي اللي ما بيعرفه هو شديد التعلق بالرنجات الضيقة والأطوال الشابقة. رح اخذ عنه شوي ليستعيد أنفاسه. افتح لك شوي. دبلوماتيكوس هو الأول للفينيسيا، مع تسمية تحمل دلالة أو دلالات، أهمها أنه لبنان هو بلد المغامرات ورياضات الطبقة المخملية من صيد وتسلق وقمار وسيجار. إصدار من إصدارات قليلة لا تتعدى 7 للدبلوماسي، مع إصدار أول بال2012 الكوليكسيون بريفادا لإسبانيا البوتي روبستو، وصولا إلى نورتينوس بال2018 كندا الروبستو كمان. إنما أشهرها البوشيدو المهيب رقم 109 بال2014 آسيا، يلي باختصار كسر الدنيا. على كل حج الدبلوماسي اليوم عنده كتير ليبرهنه كتير. ما تنسى إبداعات الرامون ألونيس ال7 بالسوق اللبناني، قد يكون أهمها الفينيقي بال2008 والإشمون بال2012. رح تخلص الحلقة إلي ونحن بعدنا عم نسترسل من خارج الموضوع. خلينا بقى نفوت بصلب الموضوع واللي هو الأميونيشن الذخيرة. هو إصدار مناطقي 2018. النمط هو جينياليس رينجيج 54 بطول 150 ملم مع 10,000 علبة، 10 سيجار للعلبة الواحدة. القميص عروقه ظاهرة إنما غير ملموسة، مقلوبة يعني، حنطي اللون داكن، كولورادو، قليل الزيت، بدين غير سمين. رائحة القميص سكرية واضحة تشوبها رائحة أمونيا جدا خفيفة، سحبه مفتوح، طعم سكري لذيذ ما كان موجود من أشهر قليلة. من البكة رائحة بيبري، مزيج من بهار أسود وبهار حلو، قليل من البابريكا والمش بابريكا. تخيل تحفظ شو قليل بابريكا ومش بابريكا. والله ضيعتني. شو حزورة هي؟ ضيعتني وضاع المشاهد وضعنا كلنا سوا. اعتمد يا خيي. خلي اعتمد. نبدأ بالمحطة الخاصة باللوس أوسوس ترانكيلوس اللي هو السحب الأول. هالكم مليمتر بأول السيجار، طعم بريوش عجيب طيب كتير، عم يتزاوج مع أروما بهارية
تناقض إنما تكامل جميل. ما في تناقض قاسم، ما في تناقض، بعكسك أنا عم بستطعم ببهاريات مركبة مع طعم بريوشي لذيذ. شو كيف هيدي يعني؟ فسرنا الماء بالماء. بالثلث الأول تكشح لطعم البريوش وتحوله لطعم سكري صافي عم يمتد على طول السحب ودائريا على الشفاف. بمعنى انه طعم البريوشي عم يتراجع لصالح طعم سكري، انما تعبيرك لي انه الطعم عم يمتد على طول السحب ودائريا مع شفاف، اجت لزوم ما لا يلزم. بدك تسمح لنا فيها هذه. مع الثلث الثاني السويتنس عم تتقدم مع عمق بهاري لم يطفو بعد. شخصيا حابب ارجع له للاميونيشن بعد اشهر قليله، خصوصا لشوف اذا ممكن نحصل على هالعمق البهاري اللي عم بقارع سكرياته. اللي مطلوب بهالمرحله هيدي هو الريتروهيل اللي هو السحب الرجعي الي. إذا أخذنا حج تموضع الدبلوماتيكوس على سلم القوة سترينكس ميديوم تو فول، بيكون الأميونيشن وفي حقه وأدى قسطه للعلا، مع انطباع أن أمنيتك قد تتحقق حج sooner than later. قصدي العمق البهاري آت لا محالة. بدي ضيف بآخر الثلث الثاني تغيير بسيط بالشخصية. طعم الحلو عم بفوت عليه طعم جلدي خفيف. بوافقك حج، طعم فاكهة مجلد من تجليد بطعم جلدي. لا لحظة خيي، لحظة كتير، خلص كتير هيك كتير، فيه؟ ما بقى فينا. خلص لحظة مخرج، إذا بدي توقف شوي. لحظة خلص، لحظة ما بيصير. في شو القصة؟ يا مخرج يا خيي، ما بدنا نفهم قده، اوكي، بس بدنا نفهم عليه. ما بيصير عم يطلع برات النص كتير. طلع ها خيي على أي محل؟ ما في الا برات النص، ما بيصير. بسيطة، صح. طلعت معي طلعت معي استاذ إليه، ممكن نضلنا ملتزمين بالنص ونظهر عنه؟ مخرج على راسي والحج على راسي، بأمركم لأنه ما عم بيقدر يتابعك، بدك إذا بتريد. بأمركم. اوكي شكرا. حاضر. يلا كيب رولينج. بدخولي إلى الثلث الثالث تحول تدريجي إلى طعم عشبي مالح. ما فاجأني الانحدار بسويتنس، وخصوصا إذا أخذنا بعين الاعتبار عمره للأميونيشن. بالعكس، اللي فاجأني هو السكريات اللي طغت على الثلث الأول والثاني. برأيي طولت لسيجار ما زال يافع. هالتحول من طعم بريوشي إلى جراسنس مالحة إذا دل فعلى عدم اكتمال راحة السيجار، وهيدا شيء طبيعي. الأميونيشن ما له سنة بالسوق، غير هيك بنكون عم نستعجل عليه. بدي ضيف إنه الملوحة تداخل مع بعض الحمضيات من الطعامات المحببة عندي. منيح هيك حج، هياني التزمت بالنص. يا أخي اشطاح قد ما بدك، منيح هيك، على كل حال بيلبق لك. روح على راسي. المليمترات الأخيرة مثل ما سبق فاجأنا السيجار بتحوله المبكر إلى مستوى جيد. قضينا ساعة ونيف ممتعة، وصار الوقت هلأ لنستعرض العلامات التقييمية. صار وقتها. الكلمة الفصل بالأرقام. معدل 85 ونكزة هو معدل جيد لإصدار مناطقي. لماركة حج كانت من سنين قليلة ماركة مغمورة تعيش في الظل، لماركة ما عندها متابعين كتار ولا شغوفين بالبراند دبلوماتيكوس. بالفعل إلي بهالمناسبة بدي هني كل اللي أشرفوا على الأميونيشن صناعة، مقاسا، تسويقا، مع بلاند الخلطة ناجحة جدا. صحيح انه الاميونيشن مش رح يكون له مكان بين الكبار، انما خطوة للدبلوماسي الغير عريق بعد بالاتجاه الصحيح. كلمة اخيرة الي، نصيحتك الجمل للمشاهد حج، انا بدي حسن حالي بعلبة تانية وبدي تابع الاميونيشن مرة كل 3 أشهر. مش غلط،
علبة واثنين كمان. وهلا خلص مشوارنا، مشوار اللوس اوسوس ترانكويلس مع الدبلوماتيكوس اميونيشن اصدار فينيسيا لبنان 2018. والى لقاء قريب. تابعونا.